اختار ابوي. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أخوكم علاء. مراجعة كاميرا جوبرو 7 بلاك، هاي عملت ثورة بمنع الاهتزاز. راح نجربها كمان بخاصياتها وميزاتها، وراح نصور بيها ونسمي بالله. يلا. أحرك البطارية. حجم كده صغير جدا. أحرك البطارية. فحاليا نزلت التطبيق، هذا هو جو برو. نعطيه اوفن ونجيب الكاميرا. كاتب مني اقتران، هون اقترن كأنه كاتب اسمي هين. اوكي. ميزة سوفت وير للكاميرا. خلص الابتويد ثاني. اوكي. فيربندن يعني اتصال او اربط. الكاميرا هين بيها 1% شحن، فراح نشحنها. شحن ما فيها، يعني البطارية منخفضة، فراح نشحن البطارية ونرجع نعمل. يقول لي ممنوع انه البطارية فاضية، ممنوع تعمل ابتويد، فراح نشحن البطارية ونرجع. بين ما تركنا البطارية عم تشحن، انا جبت كمان مسك، يعني عصاية سيلفي إلها كمان من جوبرو، كمان نفس الشركة، فيعمل انبوكسينج كمان. ما في شيء فاضي. هيك حامل سيلفي مثلا، ويفتح هيك. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم أول تجربة للجوبرو، خليكم معنا بالفيديو.
ألحظ التجربة بالقطار. شوفوا معنا الفيديو.